ده ملوش سعر ولا يقسوا، دول مش بيحسوا كله، يلا نفسي مش همه، بقى اللي قريب يحن واللي قريب كله قاسه، عيني همه اللي خون اللي من دمه، وانا اللي كان كسرني واللي كان قتلني استقلوا بيا، وكمان مستصغر اني فاكرين الدنيا دايما، والله ما يعرفوش انا اللي بكره هبقى، وتشوفوا اسمه تبكوا وتقولوا كان صاحبنا، يتباهوا بيه ويحكوا ده اللي انظلم في حياته ما بينساهوش.